بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم طبخت فخذ خروف بطريقة جدا سهلة. في قدر الضغط نزلت فخذ خروف، قطعته إلى نصفين بعد ما غسلته ونظفته بشكل جيد. أنزل البهارات الصحيحة وفصوص الثوم وأنزل الماء. أنتظر الماء يغلي وتطلع الزفرة. بعد ما تطلع الزفرة كذا بهذا الشكل، الزفر نشيل الزفرة كل ما طلعت، وبعدين نغطي قدر الضغط ونطبخ حتى استواء اللحم. الطريقة جدا سهلة وما فيها أي تعقيدات. وكذا تخلصت من الزفرة ونزلت الملح ونغطي ونطبخ حتى استواء اللحم. نجي للمرحلة اللي بعدها. أنا بجهز هنا زعفران، بحط شوية زعفران في كوب صغير وانزل شوية ماي ورد. هذا بنستخدمه بعدين. اخلط ماي الورد وزعفران واتركهم على الجنب. بنقلهم في كوب صغير. هاي الخلطة بنستخدمها بعدين اثناء اعداد العيش. وهنا بحط شوية من زعفران مطحون وشوية من زيت الزيتون، كلهم اخلطهم مع بعض واتركهم على الجنب. طبعا اللحم حسب نوع اللحم، ممكن تاخذ نص ساعة، ممكن ساعة، وهكذا. أنا رجعت بعد ساعة اللحم مستوي تماما. بنقل اللحم في صينية الفرن وخليط زيت الزيتون والزعفران بدهن به اللحم، وبدخل اللحم إلى فرن على الشواية حتى تتحمر شوية. وهنا جهة ثانية نسوي العيش. في قدر نزلت ملعقة من السمنة، وبنزل شوية مكسرات، عندي لوز وكاجو وعندي زركش، ممكن استبدال الزركش بزبيب. أعطيهم تحميصة بسيطة شوية يتحمر اللوز، وبعدين بنزل الزركش بعد ما غسلتهم ونقعتهم شوية، تقريبا 10 دقائق في الماء. خلاص طلعتهم من القدر، والحين في نفس القدر بنزل البصل. أنا هنا نسيت وقصيت بصل ناعم، لكن البصل إذا تقطعونه شرائح يكون أفضل. أنتظر البصل يذبل شوية، وبعدين بنزل قرون من فلفل الأخضر وجزر، قطعتهم شرائح رفيعة بهذا الشكل. شوية أطبخهم حتى يذبل الجزر، وبطلعهم بتركهم على الجنب. وهنا في نفس القدر بنزل ملعقة واحدة من السمن، وبنزل العيش بعد ما غسلتهم ونقعتهم في الماء ربع ساعة، يعني 15 دقيقة. أقلبهم، وبعدين بنزل شوربة اللحم. طبعا أنا ما حطيت ملح لأن الملح كان زين عندي، لكن في هاي المرحلة ممكن تشوفون الملح. إذا حسيتوا إنه يحتاج ملح أضيفه. المرق اللحم أنا عندي مالح شوية، فأنا ما أضفت ملح. لما يصير بهذا الشكل ويتشرب الماء، بنزل الجزر، بحطهم في جهة والمكسرات في طرف ثاني بهذه الطريقة، والخليط الزعفران والماء الورد بحطهم بهذا الشكل. بستخدم فوطة بغطي القدر وبخليه على نار هادئة لمدة 10 إلى 15 دقيقة. النار تكون لازم هادئة جدا. وبعد 13 دقيقة تقريبا صار العيش بهذا الشكل. شوية أشيل الجزر والمكسرات في الصحن عشان نزين العيش. العيش ما شاء الله جدا نثري وطعمه لذيذ. مرق اللحم بعد
عطاء طعام جدا لذيذ. بهذا الشكل ننزل العيش واللحم، طلعته من فرن مرة ما شاء الله اللحم متحمر ومستوي أيضا. طريقة التقديم ذوق شخصي. وبجيب المكسرات والجزر اللي احنا حمصناهم وبحطهم فوق العيش بهذا الشكل. أتمنى أنكم حبيتوا الوصفة، وبالعافية علينا وعليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.